السلام عليكم الشباب، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مزيان، بخير. Donc نديرو الكماله ديال هاد l'exercice 3 et 4. في الفيديو السابق عملنا تصحيح ديال التمرين الاول والثاني، دابا نشوفو التمرين الثالث. واخا، التمرين الثالث قالنا soit ABCD un parallélogramme de centre O. واخا، رسمو واحد parallélogramme centre O. واخا، نحاول نزرب. هذا A B C D. واخا، قالك centre O، خصنا نديرو diagonale قطري القطر ديال ABCD كتلاقاو في واحد النقطة اللي هي O، كتسمى مركز. واخا، قالك نعتبر واحد T هي la translation qui se transforme A vers en B. واخا، من A ل B. مزيان. السؤال الاول قال لك construire le point E l'image de O par la translation T. واضح، قال لك رسم لي l'image ديال E. واخا، construire le point E هي l'image ديال O. واخا، donc l'image ديال O فين غتكون؟ واخا، عندنا من A ل B، le sens ديالو كي داير؟ زعما من A ل B، donc حتى l'image ديال O غتكون في نفس الاتجاه من A ل B، donc E غتكون في هاد الاتجاه. واخا، دابا كيفاش غادي نرسموها بال Bricard؟ شبر هاد المسافة ما بين A و O، غتمشي عند B وتخلي زعما نفس المسافة ودير شرطه. صافي، هاي شرطه. عاوتاني من A ل B تخلي نفس la distance وتمشي عند O وتعمل شرطه. صافي، donc هذه هي، بحيث بان A B E O مالو؟ parallélogramme. صافي. مزيان، دابا حنا نمشيو نشوفو عاوتاني la question جوج. La question جوج قال construire le point F هي l'image du point C par la translation T. شنو هي l'image ديال F؟ Le point F هي l'image de C، donc l'image de C par AB غتكون هنا. Donc هذه هي l'image ديال C هي F. عاوتاني نفس الطريقه، نشبرو من A ل B، نخليو نفس الفتحه، نمشيو عند C ونديرو شرطه. صافي، عاوتاني نخليو نجيبو البركار، نخليو هنايا الشوكة ديالو عند A ونمشيو عند C، ونخليو نفس المسافة ونمشيو عند B ونديرو فتحه. Donc هذه هي F. صافي، بحيث بان A B F C parallélogramme عاوتاني. صافي، المهم نحاول نزرب وصافي. مزيان، donc هنايا سؤال 3 قال لك détermine l'image de la droite AC. عطيني الصورة ديال la droite AC par la translation من A ل B. صافي، واخا، السؤال 3 هو هذا. Donc غادي الا بغينا مثلا حنايا الصورة ديال واحد la droite، خصنا نشوفو l'image ديال A شنو هي par la translation AB، وشنو هي l'image ديال C par la translation AB. واخا، عندنا l'image ديال A، فين هي l'image ديال A par la translation AB؟ Donc l'image ديال A par la translation AB راه هي B، donc l'image ديال A هي B، و l'image ديال C par la translation AB اللي هي F، déjà درناها. صافي، donc C هي F، donc l'image ديال هذا AC راه هو B F. صافي، on a l'image de A par T et B et on a l'image de ماذا؟ De C par T et F. Donc l'image de AC est BF. صافي، سالينا. ندوزو دابا السؤال رابعا. السؤال الرابع تا هو معايا فيه مزيان. قال لك شنو هنا؟ قال لك montrer que le point E est le milieu du segment BF. قال لك بين لي بان هاد ال point E راه هي le milieu ديال BF، يعني le milieu ديالها. واخا، عندنا دابا واحد القطعة بحال هكا، ياك؟ هنايا شنو كاين هنا؟ B، وهنايا هنا F، donc هنا. Donc قال لك بين لي بان هاد E هي le milieu ديال BF، يعني خصك تبين بان هاد المسافه ما بين B ل E كتساوي نفس المسافه ما بين E ل F، يعني خصك دير لي زعما واحد العلاقه مهمه بان خصك تبين لي بان BE، le vecteur BE كيساوي le vecteur EF. صافي، دابا كيفاش غادي نبينو؟ مزيان، دابا حنا نمشيو للشكل. دابا شكون اللي كيساوي BE؟ BE شنو كتساوي؟ عندنا ABEO، parallélogramme، donc BE شنو غتكون كتساوي؟ كتساوي AO. مزيان، donc BE شنو كتساوي؟ كتساوي AO. شنو كتساوي EF؟ EF اش كتساوي؟ كتساوي OC. علاش؟ حيت OEFC مالو؟ Parallélogramme، donc EF كتساوي OC. دابا حنا خصنا نبينو، صافي، الا بينا بان BE كتساوي AO وبينا بان EF كتساوي OC، donc BE كتساوي EF. بما ان BE كتساوي EF، donc E هي le milieu ديال BF. صافي، هذه هي la stratégie كيفاش دير تجاوب. واضح؟ دابا هادشي اللي زعما انا اللي كنديرو دابا هنايا خصك انت ديرو في الوسخ. صافي، دابا نمشيو نبينو هاد العلاقه هادي، نمشيو شويه بشويه. Donc هادي خصنا نبينو، هادي هي رقم 1، موراها عاد نجيو نبينو هادي اللي هي رقم 2. صافي، دابا تبع معايا بشويه ياليك، عا بشويه، كلشي غيكون ساهل. هاد السؤال 4 هو اللي شويه صعيب، ولكن نقدروا حنايا نتغلبوا عليه. واخا، شنو عندنا؟ قلنا اش؟ قلنا E مال E، l'image ديالاش؟ L'image de O par T، donc OE كتساوي donc OE كتساوي AB. مزيان، d'où OEBA parallélogramme. صافي، واخا، دابا اسمعني، عندنا E هي l'image ديال O par la translation AB، اذا OEBA parallélogramme. بما ان OEBA parallélogramme، اذا شنو؟ اذا هاد المتجهه BE كتساوي AO، donc اولا alors BE كتساوي ماذا؟ كتساوي AO. عرفتي خاصها بان vecteur الاول كتساوي vecteur الثاني. مزيان، donc هذه هي غنسميوها العلاقه 1. صافي، شتي دابا شحال ساهل؟ مزيان، شوف عاوتاني، دابا خصنا نحصلو EF كتساوي OC. مزيان، شوفوا عاوتاني. واخا، قلنا F l'image de C par T، donc CF شنو يساوي؟ يساوينا AB. بما ان CF كتساوينا AB، واخا، عندنا CF كتساوي لنا AB. شوف، AB كيساوي لنا OO، ياك؟ Donc شوف، ممكن نعوضو بان AB كتساوي OE. علاش؟ حيت déjà درناها، قلنا AB كتساوي لنا OE. صافي، donc بما ان CF كتساوي OE، donc CF EO مالو؟ Parallélogramme. بما ان CFEO parallélogramme، هذا شو، اسمعني، بما ان CFEO parallélogramme، اذا ماذا؟ اذا شنو؟ اذا EF كتساوي OC. Donc ماذا؟ اذا donc EF كتساوي OC. واضح؟ هذه هي العلاقة الثانية. غنشوف عندنا الاول، عندنا BE كتساوي AO وعندنا EF كتساوي OC. Donc BE كتساوي EF. صافي، بما ان BE كتساوي EF، donc E milieu، donc E le milieu de BF. صافي، عندنا BE كتساوي AO، عندنا عاوتاني EF كتساوي OC. صافي، donc بما ان BE كتساوي AO، EF كتساوي OC، و OC عاوتاني مالها؟ OC عاوتاني حتى هي OC، عندنا oui OC كتساوي AO، donc ضروري تزيد ليه هادي بان OC حتى هي عاوتاني كتساوي لنا AO. صافي، علاش؟ حيت دابا هنايا في المركز عندنا O هي le milieu ديال AC. بما ان O هي le milieu ديال AC، اذا OC كتساوي OA. صافي، بما ان OC عاوتاني حتى هي كتساوي OA، donc BE كتساوي EF، d'où E le milieu ديال BF. صافي، نتمنى يكون هادشي الشرح هذا اللي هو مفهوم. التمرين هذا c'est très important، راه مهم بزاف هاد التمرين. Donc نمشيو نشوفو الكماله ديالو ان شاء الله. واخا، فين وصلنا؟ L'exercice 4. L'exercice 4، عندنا le plan est rapporté à un repère orthonormé OIJ. On considère les points suivants A, B, C، عندنا les vecteurs ديالهم، les coordonnées pardon، et delta la droite d'équation réduite. واخا، اول حاجه رسمو le plan ديالنا orthonormé. مثلا عندنا O، هنا عندنا I، هنا عندنا J، عندنا جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة. واخا، عندنا هنا I، يعني عندنا جوج، هنا عندنا ثلاثة، أربعة، خمسة، ناقص واحد، ناقص جوج، ناقص ثلاثة، ناقص أربعة، ناقص خمسة. هنا عندنا ناقص واحد، ناقص جوج، ناقص ثلاثة، ناقص أربعة، ناقص خمسة. واخا، أنا كنحاول نزرب، فهمت؟ عندكم تشوفوا الخط هكا، ولكن أنا كنحاول نزرب وصافي. واخا، أول سؤال قلنا construire les points A B C dans le repère O I J. واخا، عندنا A، عندنا واحد، ربعة، الأفصول اللي هنا هذاك تسمى أفصول X، عندنا Y. واخا، A عندها واحد، ربعة، donc فين هي هنايا واحد؟ هنايا واحد، وفين هي هنايا أربعة؟ أربعة. Donc كتلي واحد مع ربعة. Donc هذه هي le point A. واضح؟ باش نشوفو عاوتاني ال point B. B عندها خمسة، ستة، خمسة. نشوفو هاد المحور اللي هو X، خمسة، فين هي خمسة؟ هي خمسة. نمشيو نشوفو عاوتاني ستة، فين كاين هنايا؟ هنايا ستة في هاد المحور كاين هنايا، donc هادي هي ستة. صافي، واخا، نمشيو نشوفو C، جوج، zéro. جوج هنايا، فين هي جوج؟ ها جوج، فين هي zéro؟ هنا. Donc هادي هي le point C. ها A، هادي B، عفوا، ماشي ستة، هادي B. ها A، ها B، ها C. صافي، هذا هو السؤال رقم واحد. شوفوا عاوتاني السؤال رقم جوج. Détermine les coordonnées du point. E. مال هاد E هي le milieu ديال le segment AB. صافي واخا. Donc السؤال جوج خصنا نمشيو نشوفو les coordonnées ديال E. مال هاد E هي le milieu ديال AB. يعني خصنا نشوفو x E شحال كتساوي و y E شحال كتساوي. واخا، x E شنو هي؟ هي x B plus x A على جوج. هنايا شنو y B زائد y A على جوج. صافي مزيان. هنايا déjà عندنا A، عندنا شحال؟ عندنا A هنايا واحد، أربعة، B خمسة، ستة، C جوج، zéro. مزيان. Donc هنايا x E واخا كتساوي x B شحال؟ X ديال B خمسة زائد x ديال A واحد، قسمة جوج، خمسة زائد واحد هي ستة، ستة على جوج هي ثلاثة. Donc x E égale ثلاثة. نمشيو عند y. واخا، y B شحال؟ نمشيو عند B، y ديالها اللي هو ستة زائد y ديال A اللي هو ربعة، اللي هي 10 على جوج. Donc 10 على جوج égale خمسة. Donc E عندها x ديالها اللي هو ثلاثة، y ديالها هي خمسة. صافي مزيان. شوفوا عاوتاني la question 3: déterminer les coordonnées du vecteur AB et calculer la distance. واخ، سؤال ثلاثة مزيون ساهل. Le vecteur AB، AB شنو كيساوي؟ X B ناقص x A، y B ناقص y. صافي واضح. واخا، x B شحال؟ شويه لينا باش ما ندوخوش مع هاد المثال. واخا، x B شحال؟ X ديال B هو خمسة ناقص x ديال A، x ديال A هو واحد، ياك؟ مزيان. Y ديال B، y ديال B هو ستة ناقص y ديال A، ستة ناقص أربعة. مزيان. Donc هنايا vecteur AB، خمسة ناقص واحد اللي هي أربعة، ستة ناقص أربعة اللي هي اثنان. Donc le vecteur AB هو أربعة جوج. مزيان. شنو دابا؟ نشوفو la distance. La distance AB، AB راه كتساوي جذر، ماشي vecteur، la distance بلا vecteur. مزيان. عندها هنايا x B ناقص x A tout au carré plus y B زائد ناقص y A tout au carré. مزيان. X B ناقص x A déjà حسبتي، عطاتك ربعة. Donc ربعة دير لي au carré زائد جوج au carré. صافي واخا. ربعة au carré ليا 16 زائد جوج، جوج au carré هي أربعة، 16 زائد ربعة اللي هي 20، هي جذر 20. Donc AB هو كتساوي جذر 20. صافي. باش نشوفو سؤال ربعة: montrer que l'équation réduite de la droite AB égale y واحد على جوج x زائد سبعة على اثنان. مزيان. نشوفو سؤال أربعة. نعرفو بأن l'équation réduite de la أي droite égale m x plus b. صافي. Donc m شنو هي؟ M شنو هي؟ قلنا m هي y. نعم، y B ناقص y de A على x B ناقص x A. مزيان. هنايا y B شحال؟ Y ديال B، y ديال B هو ستة، ستة ناقص y ديال A اللي هو واحد على x ديال B، x ديال B خمسة ناقص x ديال A اللي هو واحد. ستة ناقص واحد شحال؟ هي خمسة. اللي هي 4. واخا، y ديال B. واخا، y ديال B ناقص y ديال A. y ديال B هي 6 على y ديال A هي 4. هنا راه كاين 4. واخا، هنا راه خطأت، هنا راه كاين 4. واخا، x ديال B هو 5 ناقص x ديال A هو 1. واخا، 5 ناقص 4 اللي هي 2، 5 ناقص 1 اللي هي 4، 2 على 4 هي 1 على 2. Donc مزيان. Donc حنا لقينا M هو 1 على 2. Donc y كتساوي 1 على 2 x plus B. دابا باقي لنا y. y منين غادي نجيبوها؟ كنختارو نقطة وحدة، يا اما A ولا B. مزيان. Donc B كتنتمي للمستقيم AB. صافي. Donc ناخدو les coordonnées ديال B. Donc عندنا y كتساوي 1 على 2 x plus B. y هادي غادي نعوضوها بال y ديال B. B شحال عنده les coordonnées ديالو؟ عنده 5، 6. Donc 6 غادي نديروها هنايا، 1 على 2 نضربو هنايا في 5 زائد B. واخا، 5 في 5. Donc 6 ناقص 5 على 2 كتساوي B. Donc B شحال كتساوي؟ 2 6 12، 12 نقسم منا 5 في 7، donc 7 على 2. Donc B كتساوي 7 على 2. حنا دابا لقينا هي هادي، لقينا هي y كتساوي 1 على 2 x زائد 7 على 2. صافي. شنو دابا؟ نشوفو la question 5، آخر سؤال. Pardon، نعم، باقي لنا السؤال السادس. السؤال الخامس اش كيقول؟ كيقول بأن montrer que delta عمودي على مستقيم AB. فاش نبينو شي مستقيم عمودي على شي مستقيم اخر، خصنا نشبرو الميل ديال هاد المستقيم دلتا، نضربوه في الميل ديال المستقيم AB، خصهم يساوي لنا ناقص 1. صافي. واخا، قلنا مستقيم دلتا شنو هي المعادلة ديالو؟ المعادلة ديالو هي y تساوي ناقص 2 x زائد 1. واخا، المستقيم AB شنو هي المعادلة ديالو؟ 1 على 2 x زائد 7 على 2. واخا، ناقص 2 نضربوها في 1 على 2، لأن هي ناقص 2 على 2 اللي هي ناقص 1. Donc M ديال دلتا في M ديال AB خصنا ناقص 1. صافي، هي هادي. يعني M ديال دلتا شحال هو؟ M delta هو ناقص 2، و M ديال AB هو 1 على 2. واخا، ناقص 2 في 1 على 2 هي ناقص 2 على 2 اللي هي ناقص 1. صافي. D'où delta عمودي على مستقيم AB. واضح. واخا، نمشيو la question 7: représenter dans le même repère OIJ la droite delta. مزيان. شنو هو المعلم ديالنا؟ المعلم ديالنا هو هذا. ها المعلم ديالنا. قال لك هاد المستقيم دلتا، فين هو delta؟ Delta المعادلة ديالو هو هاد الشكل. واخا، y تساوي ناقص 2 x زائد 1. حنا عارفين بان الا بغينا نشوفو شي مستقيم وصل، الا بغينا نرسمو، عفوا، مستقيم في واحد المعلم، خصنا جوج ديال النقط. صافي. Donc le point الاولى، يعني خصنا نعطيو y قيمه ونجبرو x. صافي. واخا، supposons que y égale 0. فين y هنايا؟ ها هي y égale 0. صافي، هي y égale 0. Donc x شحال غيكون؟ غيكون 1. Donc ها هي ال point الاول. الا كان y هذا اللي هو يساوي 0، x شحال غيساوي؟ 1. مزيان، نمشيو دابا نشوفو ال point الثاني. الا كان y كتساوي جوج، ناقص جوج عفوا، مثلا الا كان عندنا ناقص جوج، يعني كنبقاو نختارو جوج ديال النقط. الارقام كنجيبوهم عشوائيين، صافي، ولكن ما خصهمش يفوتوا ناقص جوج. المهم خد شي ارقام اللي هما صغارين، يعني الا غادي يكونوا كي والموا هاد المعادله، صافي. واخا، الا كان y كتساوي ناقص جوج، فين y هنايا؟ فين هي ناقص جوج؟ هاي ناقص جوج. نمشيو عند x، حتى هي غادي نعوضوها بناقص جوج. واخا، ناقص جوج في ناقص جوج شحال عطينا؟ أربعة. أربعة زائد واحد اللي هي خمسة. مزيان، donc إلا كان y تساوي ناقص جوج، x غيكون كيساوي لنا خمسة، صافي. فين هي x؟ ها هي x. فين هي خمسة؟ ها خمسة. Donc ها هي ال point هادي، نعدلوها نسميها هادي. Donc هادي هي نقطة تقاطع. واخا، donc هي مثلا هاد ال point هادي نسميوها مثلا، شوف بلا ما تسميها. Donc عندنا ال point الاولى و point الثانيه، جمع بيناتهم وغادي تكون مستقيم. واضح؟ Donc هذا هو المستقيم دلتا، هو هذا. واضح؟ المهم نتمنى انكم تكونوا فهمتوا هاد 4 exercices اللي خدمنا اليوم، صافي. المهم ممكن نزيدو ان شاء الله في التصحيح ديال التمارين اللي هما جايين باش نكملوا الامتحان. صححنا المعادلات وصححنا المتراجحات، صححنا النظمه مع problème ديالها، وصححنا الازاحه، وصححنا حتى ال repère dans le plan، يعني المعلم في المستوى. باقي لنا fonction linéaire و fonction affine، وباقي لنا ال géométrie dans l'espace، وباقي لنا statistique، صافي. موعدنا في فيديو قادم باذن الله تعالى.